لو قلت لك إنه في مشروع تقدر تبدأه من بيتك من غير شغل أونلاين ومن غير ما يكون معاك رأس مال كبير، وممكن مع شوية تعب وتركيز يتحول خلال شهور لمصدر دخل ثابت ليك ولبيتك، هتصدق ناس كتير فاكرة إن المشاريع يا إما محتاجة فلوس كتير يا إما محتاجة إنترنت ومهارات معقدة، لكن الحقيقة إن في مشاريع بسيطة جدا ناس بدأت فيها من المطبخ أو من أوضة فاضية، ودلوقتي شغلهم ماشي وبيوزعوا على محلات. الفيديو ده مش تنظير ولا كلام تحفيزي وخلاص، ده مشروع حقيقي موجود حوالينا كل يوم وطلبه مش بيقف. المشروع ده قائم على تصنيع منتجات تنظيف في البيت زي سائل المواعين ومطهرات الأرضيات والكلور والمعطرات، والحاجات دي كلها استهلاكية، يعني أي بيت وأي محل وأي مكتب محتاجها طول السنة، مفيش موسم بيقف ولا ترند يخلص. علشان كده المشروع ده من أكتر المشاريع الآمنة للي حابب يبدأ من الصفر ويمشي واحدة واحدة من غير ضغط ولا مخاطرة كبيرة. الميزة كمان إنك مش محتاج شهادة ولا خبرة سابقة ولا سن معين، كل اللي محتاجه إنك تتعلم صح وتلتزم بالجودة. في البداية الأدوات بسيطة جدا، جراكن بلاستيك، ميزان يدوي، عصاية تقليب، وقفازات أمان، وحاجات سهلة تتجاب من أي مكان. والتكلفة الإجمالية ممكن تبدأ من 1000 ل 2000 جنيه على حسب هتشتغل على قد إيه، ومش محتاج مساحة كبيرة، ممكن تشتغل في بلكونة أو أوضة كويسة. التهوية المهم، الأمان والنظافة. المواد الخام بتتجاب من محلات كيماويات معروفة موجودة في كل محافظة، وأسعارها في المتناول. وفي الأول اشتغل بكميات صغيرة جدا علشان تتعلم وتفهم وتظبط المنتج من غير ما تخاطر بفلوسك. نقطة مهمة جدا بقى خلي بالك منها، متغلطش غلطة ناس كتير بتقع فيها، وهي إنهم يبدأوا بأكتر من منتج مرة واحدة ويتلخبطوا. اختار منتج واحد بس في الأول، وليكن سائل مواعين لأنه سهل وطلبه عالي، وابدأ أتعلمه كويس. ظبط اللون والريحة والقوام وخلي الجودة ثابتة، لأن الزبون لو جرب منتجك مرة وكان كويس هيرجع لك تاني من غير ما تكلمه. البيع هنا مش محتاج إعلانات ولا سوشيال ميديا. في الأول انزل بنفسك على محلات البقالة والسوبر ماركت القريبة منك، روح للمغاسل والمكاتب وابتدي بجيرانك ومعارفك. خد معاك عينة وسيبها تتجرب، وحط سعر أقل شوية من السوق في البداية علشان تدخل وتكسب ثقة، ومع التعامل والالتزام هتلاقي الطلب بيزيد واحدة واحدة. خلينا نتكلم بصراحة فيه الحساب. جركن المنتج ممكن يكلفك حوالي 10 جنيه وتبيعه ب20 أو 25، ومع الكمية المكسب بيبان، ومع الوقت تقدر تعيد استثمار الربح، تزود منتجات جديدة، تشتري ماكينة تعبئة صغيرة، تطور شكل العبوة وتكبر شغلك واحدة واحدة لحد ما تتحول من شغل بيت بسيط لمشروع محترم يفتح بيت. بس خلي بالك أهم حاجة الصبر والاستمرارية، متستعجلش المكسب ولا التوسع، اللي بيكمل هو اللي بيشتغل على مهله وبيتعلم من غلطه. ولو المشروع ده عجبك وحابب تتعلم أكتر وتستفيد فعلا، اعمل اشتراك في القناة وادعمنا بلايك، واكتب لنا في الكومنت ايه المشروع اللي حابب نتكلم عنه في الحلقة الجاية. كان معاكم أحمد وليد، ودي قناتي، قناة مشاريع مربحة، ولا أشوفكم على خير.